شاء الله آخذ رأي أبو شيماء بالموضوع وأرد لك خبر. بعد فترة طلعت من بيت أمارات أفكر باقتراحها، والله أجي بوقتها وأنعم الله عليها من كلفة روحها تساعدني. خلي أرجع للبيت وأشوف أثير شنو يقول. بعده وافق. وكيف ما قلت له على الشغل. أثير أي والله الله والله جابه بوقته. أنا فلس ومحتاج كان فلس، بدل ما تساعديني وتعينيني تجي أنت تريد تصرف مني. شو طلعك هاي. لا تظلين تمننين علي، ترى بعدك ما اشتغلتي. ترى انا ما دا ادور على شغل بس ماكو، اشتغل عمال او اطلع عامل بمحل الا مو الا وظيفة. شنو ما يقبل يشتغل واحد عنده افضل انزلاق من وراء الدق اللي اكلته. زين ما صار بيه شلل، شنو تزرع تحصل. غمضت عيوني بصبر. تعودت على اثير وحكي الماء ينتهي، ومن عدها صرت اروح كل يوم اشتغل عند بيت ابو رائد، وهي المية الله فوق الراس ما ابغى وياه. بس بيتهم كان كبير ويتعب. صرت اطلب من الشيماء من تحل المدرسة تجي وياي تساعدني. سوت عليه، هي ما قالت شي، وجدتي بكل رحابة صدر تساعدني وتدرس امتحاناتها. صرت احط الفلس على الفلس واجمع حتى اسد احتياجات البيت. احنا من انتقلنا البيت طلعنا بس بطريق غرفة الاخشاب. كان ما عندنا اي شي، لا ثلاجة ولا اكاونتر. صرت بأول ايام الزقها شلون ما كان. بعدها قامت مواد تنطيني قرار قديمة زايدة محتاجتها اخذها للبيت. فادوني كلش هواي. مرت الضحى من يمي، وراها هدى تمشي وتمشي شعرها منكوش ومبهذلة تريد من ضحى تطلع تشتري لها. صحت ماما شيماء الله يرضى عليك تعالي اخذي اختك سبحيها وجل فيها زين وجيبيها الي انا امشط لها. صار ماما بس اخلص الشغلة اللي بيدي وجت اباوع عليها. خطية امتحانات وملتهية. اجتي اخذت هدى اللي قامت تلعي ما تريد تسبح. صدر راسي بنت الذين. رحت قعدت على ماكينة الخياطة حتى أكمل خياطة صدرية. ضحى أنا الست اجت من المدرسة شاقة صدرية قعدت أخيط، ومروة يمي قاعدة تدرس. مروة اشطر وحدة بخواتها وهواي تهتم بدراستها وتأمل من تكبر تاخذ شهادة عالية وترفع راسي. قعدت أخيط وأحس بألم ينزل من ظهري على محالبي. لازم أشوف لي يوم وأروح المستوصف مال المنطقة وأتشيك، لأن هاي الأيام راسي وظهري هواي أذوني. شوي وجدت شيماء لافة هدى بالمنشفة وجابت لها ملابس وقعدت تبدل لها قدامي. أباوع عليها شلون تبدل أختها. جريت حسرة كبيرة ما أعرف ليش أموت من القهر كل ما أشوف الوحمة اللي بجسم هدى. كانت وحمة سودة كبيرة ماخذة نص من خصرها ونازعة على فخذها الأيسر. بقعة سودة بالنار ويا لون بشرتها البيضة. سودة على قد ما هدى حلوة على ما قد البقعة مشوهة منظر جسمها. كنت أتأمل من تكبر تخف الوحمة وتبدي تصغر مساحتها، بس أشوف هاي صارت تكبر وتتمدد ويا نمو جسمها. صرت يوم بعد يوم أشيل هم هاي البنية. خطية البنية من وين تنطي وجهها. خلصت خياطة الصدرية. يوم ضحاوي تعال يلا شنو لبسي الصدرية هاي هي. خيطتها إلك وعدلت الاكتراث. تعشينا أنا والبنات. بعد ما انتظرنا أثير بس ماكو ما أجي. عدت ساعات وصارت الساعة 12 وأثير ما بين محتارة هذا وين صار. ضليت قاعدة سهرانة أنتظره. كانت شيماء قاعدة تنتظره وياي. ما تحب تتركني لوحدي. قومي ماما شيماء روحي نامي انت باكر وراج دوام صبه أهم يلا تنامي. شيماء يعز علي أخليك لوحدك تنتظرين. روحي ماما نامي أنا تعودت على السهر من وراء أبوك. صدق بأثناء الكلام كان يدق الباب. طلعت وأنا خايفة. سألت من وراء الباب منو. سمعت صوت أثير ثقيل قوة يطلع منه ويجرب بالحجيجة. لطمت على صدري وفتحت الباب. دخل أثير طرطه قدامي. لطمت على صدري بجزع. هذا أثير رجعت الشرب والسم من جديد. ولك وتالي وياك زين انت مو قلت تبت وبعد ما تغرب للشرب. اي صدق تعال قلي منين لك الفلوس حتى تقعد قاعدة تشرب. صاحب صوت عالي بوجهي ودفعني وفات دخل الغرفة وقال هو يمشي من قدامي. أخذت من الفلوس اللي ضمتين عني. ما أدري ليش بنت الكلب تضمين علي الفلوس. وإذا سألك تقولين ما عندي الله سلطني عليها اليوم وأخذتهن منك حتى تتوبين وتبطلين تضمين من وراي.
كان يحكي بلسان ثقيل ويتفنح وقدامي وراح للغرفة ضربت حلقة من الشورى. عزل عزاني صخام هذني فلوس السلفة اللي كنت مجمعتها عاد أعطيها لنهاية الشهر. شلون مصيبة هاي يا ربي منين أتلقاها؟ مرت على شيماء تبكي. أدري بيها صعبة على البنية تشوف أبوها بهيجي منظر، بس إيش بيدي عليها؟ صرت أبكي من القهر. ما أعرف ربي شو وقت يهدي هذا الرجال. رحت أخذت فراشي ونمت بغرفة البنات طول الليل وأنا أسمع صوت عثير وهو يتغير بالحمام. ما طلعت له ولا رحت يمه يطب طوم يشرب السم وتعالي يا أبو زينب تلي بي. قعدت يوم ثاني راسي صاير طبل من ورا التفكير. شفت البنات قاعدات قبلهم محضرات نفسهن للدوام. هدى نايمة بعدها ما مسجل السنة جاية تداوم صف أول. طلعوا البنات للدوام وأنا لبست عباتي ورحت على بيت مواد وقبلها قلت الأثير يدير بالي على هدى. جاوبني من جوا المخدة إن شاء الله يدير بالي عليها. طلعت وأنا أدردم كنت تعرف الله صدق كان بطل سوالفك المسخرة. ومثل كل مرة أروح البيت مواد أبلش بغسل الجراج وبعدها أدخل البيت كان أبو رائد موجود سلم علي وشغل سيارته وطلع. أم رائد نايمة والجهال راحوا للمدرسة ويا أبوهم بالسيارة. الله لا حسد بس تمنيت لو 1% من حرص أبو رائد يكون عند أثير. خلصت طلعت اللحم من الثلاجة بين ما تخلص تنظيف يموع اللحم وأبلش أطبخ لهم غدا. الحياة غريبة. كنت أتفنن بالطبخ. البيت برايد من مطبق دجاج والسمن مشوي من مرق بلحم وكبب هذا كله أسوي لهم بيدي وأتمنى لو أحصل جزء منه البناتي بالعافية عليهم. كانت مرات ما تحن علي وتنطيني ماعون من الأكل اللي أطبخه ومرات لا ما تعطيني تنسى أو تلتهي عني وأنا أستحي أطلب منها. عزة نفس ما تسمح لي أطلب بلساني. خلصت شغلي وكملت غداي وطفيت النار على الجدوى. قعدت معاي من النوم متأخرة حضرت لها الشاي قعدت تفيق. كنت أشتغل وبالي مشدود وأفكر بالفلوس مال السلفة وشلون راح أدبرهن على نهاية الشهر. شو يقول عليه كثير والله صخمت وجهي. استأذنت من وايد أريد أرجع للبيت أطبخ غدا للبنات خاف يحلون المدارس. لقاها قاعدة ميتة من الجوع. انطيتها قبل لا أطلع علاقة بها بامية. قالت هاي البارحة بالليل جابوا جماعة. انطتني قبل لا أطلع علاقة بها بامية. قالت هاي البارحة بالليل جابوا جماعة براد. سلمت وزة بامية وقونية بطيخ. انطتني بطيتين يصير حجمها صغير. تشكرت منها وأخذتهم وطلعت. رجعت البيت وبعدها العلة نايمة وهدى قاعدة. بعد العلة نايم وهدى قاعدة مهوسة البيت وقلت لها واقفة منتظرتني ورا الباب. أول ما دخلت صاحت ماما متت من الجوع شاكل سودة علي يخسى الجوع هسه أسويلي شريوب. صرت أطبخ وأوكل بهدى شوية وحلوا البنات من المدرسة. دخلت شيماء توزن مروة ومروة تنافخ وتبكي وضحى بس تباوع عليهن. الظاهر ما تعرف شنو الموضوع. خير يا أما مروة ليش تبكين؟ جاوبتني شيماء ماكو شي لا تخافين عليه. كانت تحكي وتخزر بمروة لا تباوع عليها كل ما أسكت. ماما انتي صدق تشتغلين خدامة عند بيت أبو رائد؟ اي ماما اشتغل عند بيت أبو رائد. ليش تسألين؟ أتذكر من بلشت أشتغل عند بيت أبو رائد البنات ما يعرفون بالموضوع بس شيماء تعرف هي تساعدني من تشوفني أطلع وأروح البيت أبو رائد. البنات عبالهم أسير عليها الأسير عليها لأن جارتي وصديقتي مكان ببالهم أنظف. هو مكان سر بس هما ما سألوني وين أروح. كنت أتوقع هن صغار بعدهن بنات وما ينتبهون لهيج أمور. مرة بقهر يعني كلام ليلى صحيح. إيش قالت ليلى اليوم عيرتني بالقميص اللي لابسته وقالت هذا القميص مالتي قديم وماما انطته لأمك. قلت لها لا هذا جديد ماما اشتريته إلي من السوق. ليلى هي أمك مني لها فلوس حتى تشتري لك؟ ماما عندها فلوس وتقدر تشتري لي قميص. ضحكت علي قدام البنات وقالت أمك لو عندها فلوس كان ما اشتغلت عندنا خدامة. كانت مروة تحكي وتبكي بغيظ. مروة الوحيدة من بناتي دائما تشتكي من العيشة ودائما ترفض الرضوخ للوضع خصوصا من انتقدنا لهاي المنطقة. ماما مروة ترى الشغل مو أهم شي الواحد يكسب ماله بالحلال ويعيش أهل بيته. اي صحيح الشغل مو وصحيح الواحد لازم يعيش أهل بيته بس مو على حساب كرامتنا. ماما انتي ما تعرفين انا اليوم شنو صار بي قدام البنات. بعد ما اقدر ارفع راسي بينهم. انا مروة الشاطرة المتميزة اللي كل المدرسات يشدون
يشاهدون بشطارتي. كنت أمشي بس البنات مفتاحها أمشي بين البنات مفتاحها، بس اليوم أنتي كسبتيني. حجت الكلمة ودخلت للغرفة تبكي وتنوح، كسبت قلبي. حاولت شلون أسكتها. مرت الأيام، مرة اكتفت بغرفتها زعلانة من عندي. رحت طلعت للسوق القريب من بيتنا، اشتريت لها قميص جديد حتى أراضيها. قلت من ترجع اليوم المدرسة أنطي لها. انتبهت من صف انتي على هدى دا تفتح باب الحوش. صحت عليها: ليش هدى؟ سدي الباب ودخلي جوا لا تطلعين. أريد أطلع أشتري. هدى عدها لدغة بحرف الراء. ترت ترت ترتل. ليش شنو تشترين؟ قعدي انتظري خواتك يحلون من المدرسة وأخلي الضحى تاخذك للدكان تشتري لك. ماما أغدي أشتري هسه. ضلعت وخلتني أصيح وراها. قمت على حيلي وأنا دردم عليها. باب الحوش ينفتح على الشارع قبل ما عدنا طامة. مديت راسي أريد أشوفها وين راحت. شفتها تركض، فجأة عثرت ووقعت بالقاع. قامت تبكي. أهو عافية عليها هدى قد ما تتعثر وتوقع. انتبهت مرة شبيهة بالعمر كانت تمشي بالشارع، ومن شافت هدى وقعت. توقفت عن المشي واتجهت عليها وقامت من القاع وقعدت تنفض ملابسها من التراب. لزمت كف ايدها وقعدت تمسح من التراب. كان ظهر المية علي. سمعتها تحكي ويا هدى وهي تمسح كف ايدها. خطية هاي البنية، ما عثرات بحياتها. سألتها وين بيتكم؟ أشرت لها هدى وهي تبكي على بيتنا. نزمتها من ايدها والتفت. جمدت بمكاني متفاجئ. حطيت ايدي على حلقي ما مصدقة. اقتربت البنية ورفعت راسها تريد تحكي وياي، ومن وقعت عينها علي. اختفت ابتسامتها وعقدت حواجبها بسؤال مستنكر: لا تقولين انتي بثينة بنت سامي؟